ايه، والدفعة الجديدة ما فيها شيء محرز؟ ما في ولا وحده على وش ضوء. شو الناس الحلو انقرض من البلد يعني؟ ما بعرف، يعني ظاهر الحلوين عم يتجوزوا بكير، يعني احسن وحده بهدول اللي جايين عملت لها شي 18 عملية تجميل بس لحتى تقدر تشوف خلقتها بالمراية. العمى هيك رح نخسر زبايننا لك جمال. لا لا لا، من الناحية اطمن، don't worry، ما يكون لك فكرة ابدا، ما رح نخسر حدا منوب. عظيم، عندك حل يعني؟ شو الطريقة؟ طبعا في حل، يعني اكيد لازم يكون في حل، بس انه بالضبط ما عم بعرف شو هو الحل. انت برايك شو الحل؟ برأيي تعال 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 جمال، تعال. خير؟ تعال نقلع لبرا، نقلع من خلقي نروح. الحل، الحل اخسر كل شيء الا انه اخسر اللي قدح براسي اليوم، وهذا بده ترتيب. Okay.